هذا الجانب الطبي والصحي لكل الأمهات والآباء، انتبهوا كتير منيح على صحة أطفالكم. يعني مع تغير الأجواء واقتراب فصل الشتاء بتبلش الأمراض للجهاز التنفسي العلوي بالظهور بين الأطفال، مثل الزكام، التهاب الحلق واللوستين وغيرها من هذه الالتهابات. بتزداد الحالات هذه الفترة بسبب تقلب الطقس والاختلاط في المدارس والحضانات. ولحتى نخلي أطفالنا بأمان لازم نعمم مفهوم الوقاية والرعاية السلمية أكيد والسليمة لأطفالنا الحلوين وبين الأهالي. عشان نحكي بهذا الموضوع أكثر وبالتفاصيل خلونا نرحب بضيفتنا، ضيفة استوديو برنامج طلة فجر، الدكتورة ناهد غريب، أخصائية الأطفال وحديثي الولادة في مستشفى عتيل الحكومي. يسعد صباحك دكتورة ناهد. صباح الورد، صباح الورد للجميع، صباح الخير والأمل والتفاؤل رغم الانكسارات المتكررة. يسعد صباحك يا دكتورة، وصباح الابتسامة وصباح الهمة والعزيمة وصباح الخير لكل أطفال غزة الحبيبة. يعني دكتورة احنا بهذا الوقت من العام بتعرفي عنا التقلبات المناخية بتلعب دور كبير بانتشار الأمراض والفيروسات وبدء الأمراض من الجهاز التنفسي العلوي. شو المقصود بأمراض الجهاز التنفسي العلوي عند الأطفال؟ تمام. هلا نعرف انه احنا بنبلش موسم، طبعا هلا الخريف الشتاء راح تبلش الامراض التنفسيه بشكل عام سواء علويه او سفليه، بس بالغالب راح تكون الامراض التنفسيه علويه. شو المقصود بالتنفسيه العلويه؟ يعني الجهاز التنفسي العلوي، الانف، الجيوب، الحلق، الحنجره، حتى التهاب الاذن نعتبره من الامراض التنفسيه العلويه. طيب اليوم لما احنا بنحكي عن هذه الامراض وانتشارها بين اطفالنا، شو اكثر الاعراض شيوع اللي بتخلينا خلال هاي الفترة وخلال هاي السنة تظهر بكثرة على أطفالنا ونعرف إنه أنا ابني بدأ يصاب بهذه الأمراض، أمراض الجهاز التنفسي العلوية؟ تمام. هلا لما نبلش بأمراض التنفسية العلوية بالعادة ببلش بالرشح، ممكن يصاحبه حرارة خفيفة، سيلان بالأنف، في بعض الأحيان بصير عندنا احمرار في العيون، دمع، حكة في العين، ألم في الحلق. كمان ممكن إذا كانت الأسباب إنفلونزا مثلا أو نزلات البرد، بدنا نركز على الأعراض الجسدية الأخرى مثل ضعف، قلة نشاط، ألم في العضلات، ألم في المفاصل. فهو بشكل عام ببلش الأمراض التنفسية بالرشح، السعال الخفيف، ممكن يكون مصحوب ببلغم أو يكون جاف. هيك بنعرف إنه بلش الطفل إنه عنده أعراض جهاز تنفسي. طيب ممكن نلاحظ زيادة فعلية في هاي الحالات مع بداية فصل الخريف، خاصة لأنه إحنا بننتقل من فصل لفصل، ففي دائما بيكون في عنا تقلبات. هي بتكون ذروتها مع بداية الخريف ولا بمنتصف هذا الفصل ولا بنهايته مع قدوم فصل الشتاء؟ هلا إحنا طالما بلش عنا تقلب الجو، يعني بالنهار بيكون في عنا ارتفاع في درجة الحرارة، بالليل بلش في عنا انخفاض في درجة الحرارة، معناها إحنا رح نكون مستعدين لبداية الأمراض الموسمية الشتوية. ليه؟ لأنه تقلبات الجو نفسها بحد ذاتها بتزيد احتمالية الإصابة بالأمراض. الفيروسات بحد ذاتها بتزيد فعاليتها بالدرجات الحرارة المنخفضة. حتى المناعة لما تكون درجات الحرارة المنخفضة بتقل كفاءتها وفعاليتها، فهذا بزيد احتمالية حدوث الأمراض في فصل الشتاء. مش لأنه الفيروسات مش موجودة بالصيف، لا موجودة، بس بتزيد نشاطها في الشتاء. عدا عن ذلك قلة التعرض لأشعة الشمس. وحاليا يعني إحنا كنا بالصيف جلساتنا بالساحات، صحيح. يعني هواء طلق، في عنا ما في عنا منطقة مغلقة دائما متجدد. بالضبط، ما في عنا فترة أطول للتعرض للفيروسات اللي بتؤدي إلى زيادة الإصابة. مثلا يكون في غرفة مغلقة ويكون فيها طفل مريض، طب ما هو زيادة احتمالية الإصابة بالمرض أثناء التواصل مع طفل مريض في غرفة مغلقة أكثر ما إنه يكون مثلا اللعب في الساحات أو في مناطق جيدة التهوية. طيب شو العلامات اللي لازم أو اللي يجب على الأهالي إنهم يخافوا منها ويتوتروا منها وتخليهم إنهم يراجعوا الطبيب أول ما تظهر على أولادهم؟ تمام. هلا الأمهات بشكل خاص يعني إنه أول ما يشوفوا درجة الحرارة مرتفعة عند الطفل خلص بروحوا دايركت أو بشكل مباشر على طبيب الأطفال. دائما أنا بحكي للمرضى أو الأمهات إنه لما ترتفع درجة حرارة الطفل خلينا نستنى، لأنه في عنا مناعة فطرية أو المناعة الذاتية، وأصلا الحرارة هي من المناعة الذاتية. يعني استجابة الجسم لهذا الفيروس أو هذا الميكروب رح يكون أول إشي اللي هو الحرارة، فنستنى على الحرارة 3 أيام. إذا كانت الأعراض خفيفة، رشح، سعال خفيف، أعراض
تتحمل إنه نستنى 3 أيام، هذا ممكن على الأم إنها تنتظر تحاول إنها تعالج طفلها في المنزل. ولكن في بعض الأعراض اللي ممكن تكون مخيفة للأم أو حتى ما بلزم إنها تنتظر هاي 3 أيام. أنا دائما بحكي لمرضاي 3 شغلات: ركز على الحرارة، ركز على نشاط الطفل، ركز على غذاء الطفل. هدول 3 أشياء إذا كانوا منيح أمورهم ماشي مع الطفل، معناها ابنك سليم، مش بحاجة إنك تروح على طبيب أطفال. ولكن إذا صار عندنا خلل في أي واحد منهم، لا، بلزم إنك تستشير طبيب الأطفال، خاصة الحرارة اللي بنخاف منها. أنا لما تكون الحرارة عالية ما بتستجيب لخافض الحرارة. يعني كم ممكن توصل؟ تمام. هلا قبل ما نحكي عن حرارة عالية، في كتير أمهات عندهم أطفال كتير ما بيعرفوا شو معنى حرارة عند الطفل. تعريف الحرارة عند الأطفال لما يكون درجة الحرارة أكثر من 38، وحسب وين بنقيس الحرارة بالضبط، على ميزان الحرارة، ما بنعتمد على كفة اليد لقياس درجة الحرارة. هلا لما تكون 38 فأكثر درجة حرارة، معناها أنا طفلي عنده حرارة. مع إيش؟ لما أتأكد إنها مش حرارة بنحكي لها بيئية أو environmental fever، مش نلبس الطفل بزيادة ونحكي والله شكل الطفل عليه حرارة. بعد ما أستثني الأسباب اللي لها علاقة بالenvironmental fever، بحكي إنه هذا الطفل عنده حرارة منخفضة لما تكون أقل من 39، حرارة عالية أكثر من 39. تمام. وما بعتمد على الحرارة حتى أميز هذا فيروسي ولا بكتيري. يعني ما شاء الله في أمهات بيكونوا متعلمات بيحكوا والله حرارة 39.5 معناها هذا بكتيري، بدي أعطيه مضاد حيوي غير عن استشارة الطبيب. لا، هذا طبعا خطأ. في عنا عدة مواصفات للالتهابات الفيروسية والالتهابات البكتيرية اللي لازم إحنا نستشير الطبيب قبل إعطاء أي دواء غير خفض الحرارة. طيب، حرارة عالية بدي أخاف. نشاط الطفل بالعادة بيلعب، بضحك، بروح بيجي، صار عليه حرارة بس الطفل كايس مش قادر إنه يقوم بالواجبات اليومية، هاي أنا بدي أخاف. الطفل بطل يأكل ويشرب زي الطبيعي. هاي الأشياء ال3 اللي أنا بدي أفكر إنه لا، لازم إني أروح على طبيب الأطفال. ودائما النشاط، دائما بحكي لها النشاط شو ما كان عمر الطفل لازم استشارة طبيب الأطفال. حلو. 3 نقاط أساسية تعتمد عليهم الأم في ملاحظة صحة ابنها في حال تعرض للإصابة بأحد هذه الفيروسات. شو ما كان المرض، فيروسي، بكتيريا، whatever، لازم نراقب هدول 3 أشياء الأساسية للأم. حلو. طب أنا كأم، تمام، كيف ممكن أفرق بين إنه ابني عنده نزلة برد عادية أو عنده التهابات فيروسية أو يمكن بكتيرية بتحتاج إنه أنا عن جد أراجع الطبيب غير هدول ال3 شغلات؟ تمام. هلا طبعا إحنا موسم الشتاء بنحكي نزلة برد وإنفلونزا، طبعا هذا كتير مهم، 2 فيروسات. ولكن أنا بخاف من شدة الأعراض والمضاعفات اللي ممكن تعمل لي إياها الإنفلونزا. لما أحكي نزلة برد 2 3 بتحسن الطفل، رشح، سيلان أنف، كحة خفيفة، حرارة خفيفة 2 3 أموره تمام، نشاطه ممتاز. ولكن لما أحكي أنا عن إنفلونزا حرارة عالية ممكن توصل لحد 7 أيام، ممكن ما تستجيب لخافض الحرارة مع إنها فيروس. ضعف عام، أعراض جسدية، ألم في العضلات، ألم في المفاصل، صداع خاص عند الأطفال الأكبر اللي ممكن يشكوا، ألم في الحلق، سعال جاف. هاي ممكن إنها نفرق بين الإنفلونزا ونزلات البرد. هلا حتى أحكي لك كيف ممكن أفرق بين الفيروس والبكتيريا، يعني طبعا بدها استشارة الطبيب طبعا. بس ممكن يعطيني هنت إنه هذا بكتيري أو فيروسي للأم. لما تكون الحرارة عالية ما بتستجيب لخافض الحرارة، بتنزل أوكي بس ما بترجع للوضع الطبيعي. هذا بكتيري ولا فيروسي؟ هذا بكتيري أكتر. مع إنه في فيروسات بتكون قوية. عدم استجابة الحرارة للخافض مثلا. ما في عنا أعراض واضحة للجهاز التنفسي زي سيلان الأنف، العطس، القحة اللي مصحوبة ببلغم، دموع العين، حكة العين. هاي أكتر بتكون مع الأمراض الفيروسية. الأمراض البكتيرية ميزتها أنه الطفل بيكون قليل نشاط، تعبان، واضح إنه ابني أنا تعبان، الهزل واضح على جسمه، واضح لا ابني تعبان. هاي بفكر بالالتهابات البكتيرية اللي ممكن يحتاج لمضاد حيوي، بس مش إنه أنا أعطيك يا أمي مضاد حيوي أو مثلا يا صيدلي أعطيني مضاد حيوي، لا، بدها استشارة. لأنه المضاد الحيوي لا طبعا هو مهم بس إذا تاخذ بالطريقة الصحيحة بالنوع الصحيح لهذه البكتيريا بالضبط. لأنه في عنا مضادات حيوية بسيطة، في عنا مضادات حيوية قوية. لازم هذا استشارة
الطبيب. طيب كونك طبيبة، مهم جدا أنه دائما في كل مرة يكون في استشارة أو مراجعة للطبيب أنه نجري فحوصات، ولا نعتمد بالغالب على الفحوصات السريرية؟ هلا بالعادة للأطفال يعني أغلب الأمراض بتكون أمراض فيروسية، خاصة إذا كان عمر الطفل أقل من 2 ل3 سنين. يعني أنت بتحكي عن 85 ل 90% من الأمراض هي فيروسية، ولكن يعني 95 تقريبا بالمية لا تحتاج إلى فحوصات مثل الفحص الدم أو صورة الأشعة. الفحص السريري راح يكون كافي بالإضافة للتاريخ المرضي للطفل. إمتى أنا بلجأ لأعمل فحوصات؟ يعني مثلا إذا من خلال التاريخ المرضي أو الفحص السريري ما بين معي أو ما قدرت أميز هذا فيروسي أو بكتيري، هذا ممكن إني ألجأ إني أعمل فحوصات إضافية مثل مسحة الإنفلونزا، فحص الCBC، حتى أتأكد إنه أوكي هذا بكتيري أو فيروسي. حلو. طيب لو بدنا نحكي عن العلاج وطرق العلاج للأطفال كوالدة يمكن في البيت، كيف ممكن مثلا أنا أبدأ معاه لابني بالعلاج المنزلي، وإن شفت لا سمح الله كان في تطور بسوء الحالة أتوجه من بعدها للطبيب؟ تمام. هلا أنا دائما بحكي للأمهات ما نبلش الشتاء لا خلي لك موني، مش أنت بتعملي موني رز وطحين، لا اعملي موني للطفل. شو هي الموني أو الروتين؟ مش بنعمل روتين دائم، لازم روتين للطفل. هلا روتين الطفل لازم تنظيف الأنف، سواء كان عنده مفلوز الطفل أو لا، دائما تنظيف الأنف. في عنا بخاخات منتشرة بأسماء تجارية مختلفة، يفضل إنه يكون عندنا في البيت بخاخ أنف مي وملح. وإذا كان الطفل أقل مثلا من عمر 4 سنين غير قادر إنه يستخدم المحارم، يفضل إنه يكون عندنا شفاط للأنف. تنظيف الأنف بشكل متكرر، يكون عندنا الأكامول والتروفين خافضات الحرارة، هاي تكون موجودة في المنزل. إضافة إلى ذلك إذا صار عند الطفل أعراض تنفسية، طبعا تنظيف الأنف، استخدام المسكنات زي الأكامول والتروفين، زيادة السوائل، تدفئة الطفل بطريقة مناسبة غير مبالغ فيها. يعني مش إنه الطفل مرض بدأ لبسه الخزانة، طبعا لأنه أغلب أسباب الأمراض عند الأطفال في الشتاء شو هو؟ زيادة الملابس عند الأطفال، بتلبسوا زيادة عن اللزوم فبعرق الولد، فبصير عنا اختلاف في درجة الحرارة من السخونة للبرودة. بالإضافة إنه تدفي البيت بشكل مبالغ فيه. هذول الشيئين الأساسيين الأمهات لسه عمالهم بيعملوهم بفكر انهم كوقاية، بالضبط حماية للطفل. بالعكس هي أسباب بتؤدي لإصابة أطفالنا بالأمراض الفيروسية. حكيتي عن بخاخ الأنف، وحكيتي عن التروفين وعن خافض الحرارة وغيرها من الأمور. السوائل طبعا مهمة حتى لو ما كان الطفل بيحب. عنا أساليب كتيرة هلأ صارت بتنعمل بشكل زهور بتتفتح وبتترسم، يعني في عنا أساليب ممكن نقنع الطفل إنه يتناول هذه السوائل الدافئة. بموضوع البخاخ الأنف كيف تستخدمه وكل متى؟ عشان نوضح انه مش كل ما دق الكوز بالجرة زي ما بقولوا هتستخدم بخاخ الانف وتضل تنظف في انف الطفل. ايوه بالضبط، خاصه الحجات بيحكوا ليه بتضلك تلعبي بانف الطفل، حرام عليك، عمرنا ما نظفنا انف الطفل. طبعا هذا كتير دائما انا بسمعه. هلا بدنا نحكي، احنا دائما تعلمنا من اول الاقامه في الاطفال they are obligate nasal breathers. شو يعني obligate nasal breathers؟ بتنفسوا فقط من الانف. تخيل هاي الاوساخ اللي بتكون التجمعات الموجوده في الانف تسكر انف الطفل، كيف بده يتنفس هذا الطفل؟ بترضعي فيه كيف بده يرضع؟ ما بزبط. هلا الاطفال لما نطلعهم من الحضانه لازم يكون معهم زي كيف الرضعه، بده يكون معهم بخاخ الانف. لازم على الاقل 3-4 مرات يوميا، خاصه الاطفال اللي اقل من 6 شهور يتم تنظيف انفهم بهاي الفتره. لا شو ما كان طول السنه بالضبط. اقل من 6 شهور روتين، هذا روتين عنايه بالطفل، تنظيف الانف. هلا الاكثر من 6 شهور طبعا ببين عليه اعراض الزكام، انسداد الانف، الرشح. هذا انا بالعاده لمرضى يفضل تنظيف الانف تقريبا كل 4 ل 6 ساعات، وفي بعض الأحيان في انسداد الأنف ممكن يحتاج من 2 ل3 ساعات مع استخدام شفاط الأنف. لأنه إذا أنت حطيت بخاخ الأنف أوكي ماشي، ممكن يصير أسبيريشن مثلا، إنه هذا التجمعات ممكن تنزل على الصدر. لا أنا بدي أنظف، أنا بدي أفتح الأنف، ما بدي بس أطص بهذا الأنف وخلص وأمشي. حلو. طيب تعرفنا على هذه المعلومات المهمة. صار الأم عندها وعي كافي بما يتعلق بإضافة الروتين للطفل خلال هذه الفترة، بإضافة لمونة البيت والروتين العناية الصباحي والسكين كير. لازم يكون في عندها سكين كير خاص لطفلها. هلا الروتين هذا لازم إنه نبدأ فيه، نجهز كل المستلزمات اللي إحنا بحاجة لها.
عشان أوفر على حالي إنه أكون في زيارة دائمة للطبيب وابني يعني أخليه متجنب لإصابته بهذه الأمراض كلها. طيب كيف ممكن أنا أتعامل مع ابني لما يصاب بالسعال والرشح بمراحله الأولى في البيت؟ يعني صار عنده رشح، صار عنده سعال، كيف أبدأ معه خطوة خطوة في البيت على أساس إنه أتبع هذه الإجراءات وأبلش أعالج فيه؟ تمام. هلا بالنسبة للسعال والرشح حيكون تقريبا أغلب الأطفال حاليا عندهم سعال ورشح، هذا إشي طبيعي. تمام. زي ما حكينا تنظيف الأنف، كثرة السوائل، تجنب الانتقال من بدرجات حرارة مختلفة من بارد لسخن أو سخن لبارد، كمان استخدام الأكامول أو الاتروفين. في معلومة خاطئة بالنسبة لأدوية السعال، كتير أمهات بحبوا إنه خلص بديش ابني يكح، يعني أدوية السعال منتشرة بكثرة وبأسماء تجارية مختلفة. أنا دائما ضد هاي أدوية السعال. بالعكس، الكحة أو السعال هو عبارة عن استجابة أو ردة فعل الجسم حتى يطرد هذا البلغم. إحنا ليش نمنعه؟ حتى أحيانا ممكن نستخدم تباخير حتى نطلع هذا البلغم. ممكن نستفرغ الطفل بعد التبخير حتى صحيح. يطلع، لأنه السعال ضعيف عند الأطفال خاصة اللي بيكونوا أقل من 2 سنين. فيفضل عدم استخدام أدوية السعال خاصة للأطفال اللي بيكون عمرهم أقل من 2 سنين. ففقط سوائل، تنظيف أنف وأكمل. لحين ذلك شفنا زيادة في التطور الأعراض، الحرارة عمالها بتزيد، ألجأ إلى الطبيب. أكيد طبعا. طيب حكينا عن النصائح بأهمية إنه إيش الموجود، إيش المفترض إنه يكون موجود عندي في البيت عشان أهتم أنا بابني وطفلي، بس كمان بدنا نحكي عن الجانب التغذية. طبعا أكيد. كيف ممكن أنا أغذي ابني بأشياء مفيدة بتزيد من مناعته؟ هلا احنا حكينا انه ليه بفصل الشتاء بكثر الامراض عند الاطفال، لانه احنا حكينا انه المناعه في درجات الحراره المنخفضه بتقل كفاءتها، فيفضل انه نحسن تغذيه الطفل ونحسن طبعا غير هيك البيئه اللي موجود فيها الطفل. يعني تغذيه، زياده الخضار، الفواكه، ودائما بحكي معلقه عسل صغيره صباحا للاطفال اللي اقل من عمر 1 سنة يفضل، لانها بتزيد وبتقوي المناعه. ودائما بنحكي اكثر من 1 سنة مش اقل من 1 سنة، لانه اقل من 1 سنة العسل ممنوع. تمام طبعا. اوكي. ثانيا نقلل من الشيبسات والشوكولاته والكولا والاندومي، هاي الاشياء بتقلل المناعه. زياده النظافه الشخصيه للطفل، غسل اليدين دائما، نعلم الطفل كمان عشان ما يتراكم الجراثيم. ممتاز. عدم ملامسه الاسطح بكثره، لانه طبعا بتعرف انه الامراض الفيروسيه كلياتها من ملامسه الاسطح الملوثه. رذاذ العطس والسعال، مثلا صار عنده اعراض رشح، قحة، نغطي الأنف والفم أثناء العطس والسعال، لأنها كله بندخل ونعود على هاي العادات الصحيحة. بالضبط، عادات صحية صحيحة. طفل مريض لا يفضل أنه يروح للحضانة أو الروضة أو المدرسة حتى يعطي إلا 2-3 يوم. المحيط فيه، تجنب التجمعات خاصة في المناطق المغلقة بكثرة. طيب احنا بنسمع دائما في بداية فصل الشتاء بهاي الأيام مع أول أيام الخريف كمان وقبل ما يبلش الشتاء إنه يا جماعة مهم جدا إنه تعطوا أبنائكم اللقاحات مثل لقاح الإنفلونزا. قديش أو هل فعليا بتلعب دور كبير في تقليل الإصابة منها خلال فصل الشتاء؟ تمام. لكل الأطفال. خلينا نحكي عن طعم الإنفلونزا، وأنا حكيت عنه سابقا، رح نرجع نحكي عنه. طعم الإنفلونزا يفضل استخدامه طبعا من عمر 6 شهور فأكثر، هو ممنوع استخدامه قبل 6 شهور. بعد 6 شهور طعم الإنفلونزا هو عبارة عن أجزاء من الفيروس الإنفلونزا، بكون ميت، أجزاء ميتة تعطى للطفل. إمتى تعطى لهذا الطفل؟ إذا كان لأول مرة تعطى على شكل جرعتين، تمام، بينهم 4 أسابيع. إذا كان لا المرات اللاحقة يعطى على شكل جرعة واحدة. مين الأطفال اللي أنا بصر أو بحفز الأهل إنه لا أعطوا هذا الطعم للأطفال اللي أوريدي بيكون عندهم مشاكل مثل مزمنة، مثل الربو، حساسية الصدر، مشاكل القلب، اللي يكون عندهم نقص في المناعة. هدول الأطفال يفضل استخدامها. ليه؟ لأنه الإنفلونزا بنعرف إنه في إلها مضاعفات. صحيح. ولما أعطي أنا لقاح الإنفلونزا معناها بقلل من خطر الإصابة، بقلل من شدة الأعراض، بالإضافة للمضاعفات اللي ممكن تأثر على صحة هدول الأطفال. فيفضل
طعم الإنفلونزا إنه ينعطى خاصة بهاي الفترة اللي هو من شهر 9 لشهر 11. كل الاحترام. طيب اليوم يعني بهذا اللقاء القيم دكتورة وتحدثنا عن كثير من المواضيع المهمة، من المعلومات، ايش هي الأعراض، كيف على الأم إنها تنتبه لصحة طفلها، كيف تفرق بين الإصابات الفيروسات البكتيرية أو الفيروسية، وكل هذا الحديث والمعلومات. اليوم بختام حديثنا معك دكتورة ناهد، شو بتحسي إنه أكثر نصيحة ذهبية دائما بتفرق مع كل الأمهات للحفاظ على صحة أطفالهم خلال هاي الفترة تحديدا من السنة؟ طبعا النصيحة الذهبية للأمهات: حبوا أطفالكم بس ما تبالغوا في حب الأطفال. دائما اعتنوا بالأطفال بطريقة معتدلة، لا تكونوا كتير بنحكي بالعام موسوسين ولا كتير مهملين. كونوا في الوسط حتى نحافظ على الأطفال وصحة الأطفال، لأنهم أمانة في أعناقنا، وإن شاء الله ربنا بيحمي كل أطفال فلسطين وأطفال العالم. اللهم آمين يا رب العالمين. أنا شاكرة لك أكيد دكتورة ناهد على انضمامك وإيانا اليوم في برنامج طلة فجر والحديث عن هذا الجانب المهم، وخاصة إنه الرشح والسعال بدأنا نشوفه كتير عند أطفالنا بهاي الفترة. الله يحمي أطفالنا كلهم، يبعد عنهم كل شر وكل سوء. شكرا كتير لك ضيفتنا اليوم في استوديو برنامج طلة فجر الدكتورة ناهد غريب، أخصائية الأطفال وحديثي الولادة في مستشفى عتيل الحكومي. أهلا وسهلا بيكي، وأتمنى من كل الأمهات استفادوا من كل هذه المعلومات اللي أضافتها الدكتورة ناهد لحضراتكم. وبهيك بنكون وصلنا إلى ختام حلقتنا لليوم من برنامج طلة فجر. شكرا كتير أكيد